كمتتبعات على قناة شعار بريس. فنبدا بكيف الحال مع خوتي. اولا كيف حالكم؟ هاد الاخوة اللي فقدناها، هاد الاخوة اللي سالات من واحد الوقت. يعني انا تفكرت التسعينات ربما تقدر تشدني البكيه، حيت تما كانت كيف الحال، كانت المساندة وكان الحب وكان الاخاء. انا غنبقى بين قوسين في كيف الحال مع الخوت. كيف حالك اخويا؟ حين ذاك كنا كنحسو نيت بالامان، واليوم اصبحنا مع كيف الحال ما بقاش كتقال حتى الخو مع خو.